يا مساء الورد والفل والياسمين على عيونكم يا حبايب قلبي. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. لسه صاحيه من النوم دلوقتي حالا، مفيش 10 دقايق. اتغديت وخلصت اللي ورايا ونمت، قمت على المطبخ برضو. ليه بقى؟ هنعمل النهارده اكله حلوه، اكله قلبت السوشيال ميديا واتعمل لها اغنيه. ايه هي؟ الباميه. بصوا، الباميه اللي بقت غاليه قوي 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 اهي يا حبايب قلبي. ما روحش الغيط، البامية شوكتني وما روحش الغيط. ابويا قال لي سيبك منه، هجوزك اجدع منه. راجل حلو يفهم عنه، والبامية شوكتني ولا روحش الغيط. ابويا قال لي يا عزيزة حطي القلال على الترابيزة، والبامية شوكتني ولا روحش الغيط. البامية شوكت في قلبي ولهلبتني. ايه رأيكم بقى اغنية البامية الجميلة دي؟ المهم، هعمل بقى النهاردة بامية، وهعمل هنا ايه، في فرخة جميلة اهي حلوة، هسلقها واحطها في الفرن، وهعمل رشا عليها شوربة خضار. دي جايباها ايه جاهزة كده اهي متقطعة، مفيهاش بس الا الايه البطاطس بس الايه، هحط لها بطاطسية كبيرة ومعاها الكرفس بتاعها اهو اهي. دي بقى ايه شوربة الخضار بتاعت ست رشا. وهنا البامية هعملها، ومعايا نص كيلو لحمة ضاني، ومعايا بصلاية وتوم وفلفل اسمر، ومعايا ملح. هتعملي ايه بقى يا احلام؟ هقول لكم بقى هنعمل ايه. هنقطع البصلاية بتاعتنا دي كده اهوت، وفصين التوم في المفرمة بتاعتنا دي، وهحط الفرخة دي بقى هسلقها واحطها في الفرن، واربع فصوص توم اهو مع البصلايه. ويلا ايه، معلقه سمنه واحده بس تتحط، لان السمنه اللحمه الضاني دي معانا. نفرم بقى ايه، الكبه دي رهيبه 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 رهيبه. بصوا في ثانيه في ثانيه اهي البصلايه اتفرمت اهو يا حبايبي. بصوا، عايزه تخليها اصغر من كده كمان نخليها كمان تكتين اهو. هنفرم البصلايه بالثوم بتاعها. جوز هند، جوز هند يا اخواتي، جوز هند. شايفين اهي، ادي البصلايه بتاعتي وفصين الثوم. وفين بقى يا احلام؟ على النار هنا زي ما انت كده على النار هنا. حطيناها كده بقى على النار، معلقه سمنه واحده، معلقه سمنه واحده اهو يا حبايبي. هتصفر بس كده وتدبل، وهحط عليها اللحمه بتاعتنا اهي، نص كيلو لحمه ضاني مغسول ونضيف بس تصفر، والباميه بتاعتنا، وبصلايه للفرخه وطماطمايه، ومعايا الطماطم هي بتاعت الباميه اهو طماطم. بس ايه، هنزل بقى باللحمه كده مع البصلايه. انا مش عايزاها تصفر، يا دوبك بس ايه تشم الايه النار كده، تتشوح البصلايه ومعاها اللحمه بتتشوح زي ما انتوا شايفين كده اهو. واحط سن فلفل اسمر، سن فلفل اسمر صغننه كده على اللحمه وانا بشوحها اهي يا حبايبي. كل ده كده على النار، بس البصلايه والثوم ما اصفرش، هيصفر مع اللحمه دلوقتي. هنحمر اللحمه دي في قلب البصلايه اهي، في قلب البصلايه والثوم، هتبقى احلى احلى باميه بقى. حله باميه بقى ما اقولكوش، اغلى باميه دي بتاعت الحاجه نبيله. اهو يا حبايب قلبي. وهعمل شوربه الخضار زي ما قلت لكم، وهسلق الفرخيه الجميله بتاعتي ديت واحطها في الفرن. هعمل لها خلطه طماطمايه وبصلايه وفلفل اسمر وبهارات وملح. طماطمايه زي بصلايه زي دي، وطماطمايه وفلفل اسود وبهارات وملح بعد ما تستلق، وهتبلها بيهم وادخلها الفرن. بس مش هسلقها قوي يعني، لو هسلقها ايه تبقى كويسه يعني، حاجات بسيطه بس كده، واروح مدخلها الفرن بقى ايه تستوي اكتر وتتحمر اكتر وتتشمر اكتر.
وتبقى ايه مشويه، متروحوش بعيد، خليكم معايا هنا. حبايب قلبي رجعت لكم بقى ايه. الفراخ على النار اهي بتتسلق اهي، ما شاء الله بسم الله ما شاء الله، بتستوي معاها بصلايه وطماطمايه وفلفل اسمر وملح. وادي الباميه بتاعتنا تسبيكه اهي، تسبيكه اهي يا حبايب قلبي. هنزل بقى ايه واللحمه ايه يعني سوت حاجه بسيطه. الباميه بتاعتنا اهي جميله، شايفين؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الله اكبر. نزلت بالباميه اهو، احط بقى ايه شويه ميه سخنه كده اهي يا حبايبي زي الفل. بصوا شكلها يا جمال يا جمال يا جمال. حبه ميه سخنه بقى كده، سخنه ميه ساقعه لا، مع اللحمه بتاعتنا اهي بسم الله ما شاء الله تحفه. شايفين بقى؟ هسيب بقى الباميه ايه تستوي كده في التسبيكه بتاعتها باللحمه اهي يا حبايبي ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. صلوا على النبي يا حبايب قلبي عليه افضل الصلاه والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هسيب بقى الباميه كده تستوي كده على نار هاديه، والفراخ اهي معايا برضك. وهعمل بقى شويه رز بشعريه وايه وناكل الباميه بتاعتنا. حبايب قلبي ورجعت لكم بقى بعد ما خلصنا الباميه وخلصنا الاكل بتاعنا. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم كده وهنغرف الباميه الخطيره، ريحتها جايبه لاخر الشارع. الباميه باللحمه الضاني، بصوا ما شاء الله الله اكبر، كانت تحفه. اهو بفرغها معاكم، بصوا لونها ايه ده ايه ده ايه ده ايه الجمال ده. بصوا جميله جميله ولونها جميل ازاي، والباميه صغننه مع اللحمه مع الثوم مع البصله، ريحتها تحفه. وشوربه الخضار اهي كمان جهزت بتاعه ست رشا اهي، حمرت لسان عصفور وحطيته فيها. والرز الابيض التحفه الخطير ده برضو ريحته جميله مع الباميه والطرش البلدي بتاعنا بقى، يا ما اقولكوش يفتح النفس. ما شاء الله الله اكبر، الاكل زي العسل اهو يا حبايب قلبي. باميه والرز الابيض وشوربه الخضار، وما يتعملش جنبها شوربه خضار، هو المفروض اعمل ملوخيه بس رشا حابه شوربه الخضار النهارده، قالت لي لا اعملي لي شوربه خضار. اهي يا حبايب قلبي بص الرز جميل ازاي، ما شاء الله الله اكبر. ويجي ايه بقى، يلا نحط بقى الفراخ بنطلعها من الفرن. هي فرخه بيضه بس عاملاها بقى بطريقه مش قادره اقول لكم. لما بتحطش بصلايه وطماطمايه وفلفل اسود وبهارات وملح وتتبليها وتحطيها الفرن، مش قادره اقولك على ريحتها وجمالها. وتطلع مشويه بقى ايه كده وخطيره خطيره خطيره اهو يا حبايب قلبي. يلا بقى تعالوا كلوا معانا. اهو يلا بقى نطلع الفرخه بتاعتنا من الفرن. بسم الله ما شاء الله، الاكل زي العسل. لو عجبكم الفيديو بتاعنا ما تنسوش يا حبايب قلبي اللايك والشير والسبسكرايب وتفعلوا الجرس يا احلى اخوات واحلى صحاب داخل مصر وخارج مصر، ما تحرمش منكم ابدا. يلا بقى نجيب الفرخه بتاعتنا. بسم الله ما شاء الله، الله هم عايزه تتاكل اكل. بصوا شكلها ريحتها ايه خطيره تحفه ما شاء الله اهو يا حبايبي. كان النهارده الباميه وشوربه الخضار والفراخ المشويه والرز الابيض، وتعالوا كلوا معانا. حبايب قلبي تسلموا لي يا رب، متحرمش منك. بصوا الرز مفلفل ازاي، الباميه بقى ايه مستبكه مستبكه مستويه الباميه فيها وخطيره، وشوربه الخضار زي العسل.